السلام عليكم. معكم محمد رضواني، طالب مساعد اجتماعي بالمعهد العالي للمهن التمريضية وتقنيات الصحة بفاس. دونك إن شاء الله اليوم غنشرح لكم وهذا الفيديو موجه بليطو للناس ديال الاس ان اللي عاد غيبداو إن شاء الله. نتمنى تكونوا بعدا بخير ومبروك عليكم النجاح. هاد الشرح غيكون بالبريزونطاسيون اللي دارت ابتسام التايدي في القناة ديالها اللي كنشكرها شخصيا، وغنشوفو في هاد البريزونطاسيون بزاف د الحوايج. واخا البريزونطاسيون فيها غير المواد، ولكن هاد المواد غنربطوهم بواحد الحاجه اللي اسونسيال هي باش غينفعوكم، ولا هاد الماده كيفاش غتطبقها انت في الدومين ولا في الخدمه ديالكم اسيستون ولا اسيستونت سوسيال. دونك نبداو ان شاء الله ونمشيو دقه دقه. كونسيرنون اول ماده introduction générale en droit ولا مقدمة عامة في الدروة. هاد المادة غتشوفو شحال من حاجة فيها اللي مزيانة. غتشوفو المصادر ديال القوانين في المملكة المغربية منين كيجيو هاد المصادر، كيفاش كيديروا باش ينتجوا لنا هاد القوانين على من كيطبقوا وكيفاش وعلاش، شنو الأهمية ديال الدروة، علاش درناها اصلا، وبزاف د الحوايج. وهاد القوانين عاوتاني شنو هما المؤسسات اللي كيجيغيو واللي مكلفين بالتطبيق ولا بالتشريع ولا بزاف د الحوايج ديال هاد القوانين. مثلا المساطر باش كدوز من مشروع قانون لقانون فعلي والتنفيذ ديالو شكون كيتولاه. وهاد المادة كيفاش غتنفعكم هي أساسية، المادة ديال الضرورة أساسية في الدومين سوسيال. غتعرفوا فيها عاوتاني حتى الأورغانيزاسيون ولا التنظيم ديال المحاكم في المغرب كي دايرين، وهي غتنفعكم كما قلت في واحد الدور أساسي من الأدوار اللي كيدير لاسيستون سوسيال، هي ليديكاسيون ولا ليديكاسيون لانفورماسيون ديال الناس. يعني كيجي عندك واحد الكليون سيرفيس سوسيال عنده مثلا دعوة ولا مشكل في المحكمة، وديما ملي كنقولوا مشكل في المحكمة ماشي زعما جاي عندي انا كقاضي ولا كمحامي. هذا المشكل في المحكمة راه كيسبب له مرض اجتماعي، ما مرتاحش اجتماعيا، داكشي علاش جا السيرفيس سوسيال. وانت كاسيستونت سوسيال ولا اسيستونت سوسيال قريتي الضوا في الاس ان، عارف بزاف د الحوايج. مثلا ظلموه، هاد الشخص ظلموه مثلا في واحد الحكم، راك انت كاسيستونت سوسيال ولا اسيستونت سوسيال راه عارف بلي راه كاين واحد الحاجه سميتها الاستئناف، وعارف بلي مازال عنده امكانيه يجيب شي دلائل اللي عنده باش يرجع حقه بزاف د الحوايج. ومثلا جات عندك امراه قررت باش تطلق، صافي حاولتي معها بزاف ديال الطرق وصافي قررت باش تطلق، راه ما صيفطهاش مثلا للمحكمه ديال التجاره. انت اسيستون سوسيال خصك تصيفطها، خصك تكون عارف بلي هاد ليكا كيمشيو للمحكمه ديال الاسره، وشنو الوثائق اللي خصها تجمع، وشنو الحقوق اللي عندها، وشنو الحقوق وشنو الواجبات اللي عليها، وبزاف د الحوايج. يعني كما قلت الضوء شي حاجه اسونسيال في الدومين سوسيال، وغتنفعكم بزاف، ومازال غتعمقوا فيها في الاس ان انتروداكسيون جينيرال. مازال غتشوف في الدغوا بينال الكريمونولوجي، كاين الدغوا ديال لا فامي وبزاف د الحوايج. كونسيرنون الماده الثانيه انتروداكسيون جينيرال في السوسيولوجي ولا علم الاجتماع، هاد الماده حتى هي غتشوفوا فيها بزاف د الحوايج. ديما ملي كنقولوا انتروداكسيون راه فيها دي جينيراليتي، داخلين داك لي جينيراليتي فيها عاوتاني بزاف ديال الفروع. غتعرفوا اون جينيرال لا سوسيتي ماروكي، المجتمع المغربي كي داير، كيتكون هذا المجتمع العقليات اللي فيه، العائلات كي كيتنظموا في هذا المجتمع، الاعراف ديال هذا المجتمع المغربي كي دايرين. وهذا الشيء راه غيجيكم ساهل ان شاء الله، خصوصا اصلا حنا ولاد الشعب المغربي، يعني ما هادشي ما خافيش علينا، غير داكشي كيبان مضبوط بالفرنسي وصافي، اما داكشي باين. وهذا هذا الموديول ديال السوسيولوجي غينفعكم كوم اسيستون ولا اسيستونت سوسيال. تعرفوا
جا عندكم كليون سيرفيس سوسيال، راه ما يمكنش تعاون بنادم الا ما عرفتيش لونطوراج ديالو فين عايش وكيكبر، والمشاكل اللي هي باينه في المجتمع المغربي، والاعراف ديال المجتمع المغربي، كيفاش كيشوف المجتمع المغربي، كل شخص كيفاش كيشوف المجتمع المغربي. مثلا المرأة الأم العازبة كيفاش كيشوف بنادم 30 عام مازال مزوج، مازال ما خدام، ما داير حتى لعبة في حياته، كيفاش كيشوف مرأة ولا بنت عندها 40 عام ومازال ما مزوجاش. بزاف د الحوايج اللي غينفعوكم باش تعرفوا بنادم اللي قدامكم مناش كيعاني وكيفاش تقدروا تعاونوه. وهذا السوسيولوجي مازال غتعمقوا فيها حتى هي. غتقراو سوسيولوجي د لا فامي، غتقراو عاوتاني واحد الموديل مخلط بسيكولوجي سوسيال، تعرفوا كيفاش كيأثر عاوتاني الفرد على المجتمع، والمجتمع كيفاش كيأثر على الفرد، وبزاف د الحوايج ما نطولوش. بالنسبه للماده الثالثه هي انتروداكسيون جينيرال في البسيكولوجي. هنا كتركزوا شويه على في هذه الماده على الفرد كيفاش داير العقليه ديالو، النفسيه ديال بنادم مناش كتكون، النفسيه ديال بنادم مناش كتكون، كيفاش حتى بنادم كيتصرف، علاش كيدير هاد لو جيست هذا وما كيديرش هذا، علاش كيتصرف هكا. وبزاف د الحوايج غتقراو بزاف ديال الاساسيات اللي غيمكنوكم ماشي تشوفوا واحد الجروب تصنفوا بنادم هذا راه هكا وهذا راه هكا، ولكن تحاول شويه غتفهم منه واحد شويه. ما يمكنش تعرف بنادم، ولكن البسيكولوجي تعاونك تعرف منه واحد، تعرف كيفاش تدخل ليه باش تهضر معاه هكا بالاكزاكت. غتعرفوا في هذا الموديل بزاف ديال الحوايج عاوتاني. الدري الصغير كيفاش كيفكر، المراهق المراحل اللي كيمر منها، شنو هما المشاكل اللي كيواجه المراهق، كيفاش ممكن انت كاسيستون سوسيال ولا اسيستون سوسيال جا عندك للسيرفيس مراهق، كيفاش تقدر تعاونو وتنصحو باش يتجاوز هاد المرحله، كيفاش تشرحها لوالديه. وبزاف د الحوايج عاوتاني، كيفاش المراه الحامله كتفكر، شنو الامراض النفسيه اللي كتعاني منهم في الفتره ديال الحمل ولا في الفتره ما بعد الولاده. وبزاف د الحوايج اللي غينفعوكم الصراحه. كونسيرنون الماده الرابعه الفارماكولوجي، هي شويه خارجه، حيتاش الاغلبيه ديال لي تيتيديون اسيستون سوسيال كيكون التخصص ديالهم من قبل الباك ادبي. كتلقاو شي مواد مثلا الفارماكولوجي ولا الاناتومي خارجين بعادين عليكم شويه، ولكن غينفعوكم وغتشوفوا فيهم غير دي نوسيون، ماشي شي حاجه زعما اللي معمقه ولا صعيبه، ولا بالعكس هاد المواد يقدر يعجبوكم اكثر من المواد ديال التخصص. هاد الماده ديال الفارماكولوجي غتعرفوا فيها عاوتاني بزاف ديال الحوايج على الدويات، على الاصناف ديال الدويات، كيفاش كيدوز الدواء في الجسم، المفعول ديالو كيفاش كيدير حتى يدير المفعول ديالو، مناش كنجيبو هاد الدواء، كل صنف ديال الدواء لاش كيصلح، وفوقاش خصنا ناكلوه وفوقاش خصنا ما ناكلوش. وهذا الشيء غينفعكم ضروري مع لي كليون ديال السيرفيس سوسيال ان شاء الله منين تخدموا، كيفاش تفقهوا بنادم، حيتاش الغول الاساسي ديال لاسيستون سوسيال هو يوعي بنادم ويعطيه دي زانفورماسيون، ويعطيه بزاف د الحوايج اللي غينفعوه في صحته، سواء او نيفو ديال الصحه ديالو الفيزيك ولا العقليه ولا الاجتماعيه، الصحه الاجتماعيه. كونسيرنون الماده الخامسه انتروداكسيون جينيرال اون انفورماتيك، هذا دومين كبير عاوتاني غتشوفوا فيه واحد الانتروداكسيون، وخصوصا ان اللي معروفه حاجه معروفه على الترافاي سوسيال ان لاسيستون سوسيال الخدمه ديالو غير بيروتيك، واخا الصراحه هذه غير اشاعه. غير بيروتيك يعني خصك لي نوسيون دو باز ديال الوورد ديال الاكسل ديال الباوربوينت، كيفاش دير لي ليست، كيفاش تكلاسيفي لي كليون ديالك، كيفاش بزاف د الحوايج اللي غينفعوكم. والانفورماتيك صراحه شي حاجه ماشي غير ديال الوقت، حتى ديال المستقبل. ولا اسيستون سوسيال عنده بزاف د الحوايج ما يدير بالانفورماتيك،
خاص غير بنادم يتطوع للانيسياتيف بيرسونيل ديال بنادم، يعني ماشي شي حاجه اللي اكزيجي باش ديرها، ولكن انت كشخص كتعاونك بزاف الانفورماتيك خصوصا في التنظيم ديال الخدمه ديالك. الماده السادسه الاناتومي فيزيولوجي، هذه عاوتاني كتشوفوا فيها بزاف ديال الحوايج خصوصا على الجسد ديال الانسان. الجسد ديال الانسان باش كيتكون، الجهاز العصبي، الهضمي، التناسلي، العصبي، بزاف ديال الحوايج اللي غتعرفوا عليهم وكيفاش كيخدموا هاد الاجهزه، واللي غينفعوكم في الحياه الشخصيه ولا المهنيه ولا بزاف ديال الحوايج عاوتاني. كيفاش تشرحوا لبنادم شي حوايج كيكونوا في الاناتومي باينين، يعني اي واحد يقدر يشرحهم، ماشي اي واحد بلوطو اللي قرا شويه في الاناتومي يعني ممكن يشرحهم، ماشي ضروري يكون طبيب ولا شي انفيرمي في التخصص باش يشرح لبنادم راه فوالا عندك هادي وهادي. شي حوايج كيكونوا باينين في الاناتومي، انت كاسيستون سوسيال خصك تكون عارفهم وتستخدمهم باش تعرف تشرح لي كليون ديالك مناش كيعانيو ولا كيفاش يتجنبوا شي حوايج اللي هما باينين. المادة السابعة سيستيم ناسيونال دو سونتي، واللي داخلها فيها عاوتاني ليكونومي دو سونتي. هذه مادة وداخلين فيها دو إليمون اللي صغارين، مثلا أولا كبيرة سيستيم ناسيونال دو سونتي، هذه كتعرفوا لورغانيزاسيون التنظيم العام ديال وزارة الصحة كي دايرة، كيفاش كتخدم، علاش كتنقسم، المندوبيات ولا المديريات اللي تابعين ليها كيفاش كيخدموا، شكون كيسير هاد السيستيم ناسيونال دو سونتي، شكون كيتعاونوا، شكون اللي كاين في الراس كاع، شكون الفروع ديال هاد السيستيم كيفاش كيدير يخدم، شكون كيعاون في الخدمه ديالو، وشكون كيستافد من هاد السيستيم ناسيونال دو سونتي. بالنسبه ليكونومي دو سونتي عاوتاني كتعرفوا لا جيستيون، التسيير المالي ديال وزاره الصحه كي كيكون، هاد التمويل ديال وزاره الصحه منين كتجيبو، يعني الفلوس باش كتسير هاد البروغرام اللي كدير، وهاد غتعرفوا عاوتاني لورغانيزاسيون ديال لي زوبيطو كي دايره، شكون كيسيرهم، الانواع ديال السبيطارات اللي كاينين من المركز الصحي حتى المركب الجامعي، وبزاف د الحوايج اللي غينفعوكم. وهاد الموديل حتى هو مهم من بين لي موديل مهمين في كاع لي سبيسياليتي، وركزوا عليه حتى هو وحتى الاخرين. و ميرسي بور فوتر اتونسيون، هذه ماشي ماده، نتشوف ان شاء الله مره اخرى، ونتمنى نكون فيتكم، واذا كانت شي حاجه اخرى سولوني في لي كومونتير، دابا نجاوب ان شاء الله، حيت دابا راه ما كنهضر لا بورقه لا والو غير هكاك. اذا كان شي حاجه اخرى اي سؤال سولوه كما كنسولو دابا نجاوب عليه ان شاء الله. وبون كوراج، وكونوا رجال وعيالات، والسيرفيس راه شي حاجه مزيانه وما سهلاش، وكونوا رزان. يلا الله يعاون، بون كوراج.